شاهد المعمم المهاجر كيف يكذب على عوام الشيعة بقوله إن الله عز وجل نجى يونس من بطن الحوت بسبب بكائه على الحسين. لما قرأت تحت ظلمات البحار في بطن الحوت، يونس بن متى قرأها: واذهبوا لزيارته، موجود في الكوفة يونس بن متى، اذهبوا لزيارته وسلموا عليه، لأنه وهو في بطن الحوت صار يبكي على الحسين، وجبرائيل يعلمه، وأنقذه الله ببكائه على الحسين. لذلك قال: سبحانك إني كنت من الظالمين. فهذا مستوى كبير حبيبي، هذا مستوى عظيم جدا. عليه فألقي في القصة المشهورة. لما ألقي أين؟ ألقي في البحر، والبر والبحر والجو كلاهم كلها ملك لله، فابتلعه حوت، والحوت هذا ذهب إليه بقدر الله، فلما ابتلعه أوحى الله إلى الحوت أن لا تهشم له عظما ولا تأكل له لحما، فبقي مستقرا في بطنه. فأخذه الحوت إلى قاع البحر، فاجتمع عليه ظلمة بطن الحوت وظلمة الليل وظلمة البحر. يقولون، والمعنى يقبله، العقل يقبله، حرك جوارحه أعضاءه وجدها تتحرك، فنادى، والله أثبت النداء، قال ربنا: وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه. معنى فظن أن لن نقدر عليه أي لن نضيق عليه، يعني غلب على ظني أنني نبي ورسول وهم الذين أغضبوني، فلو تركتهم لن يضيق الله علي، لن يعاقبني الله على ما وقع مني، هم الذين أخطأوا، هم الذين كفروا، هم الذين لم يستجيبوا لي، وهو كأنه لم يستأذن من ربي في الخروج، فظن أن لن نقدر عليه من التضييق ليس من القدرة، فظن أن لن نقدر عليه، هذا الذي جعله يعزم على المضي. لكنه لما وجد نفسه في بطن الحوت، من رحمة الله بأي عبد إذا أراد الله أن يقبله يعلمه كيف يقبل على الله، فالله يعلمه ثم يقبل منه، يلقي في قلبه أن يتوب ثم يقبل منه التوبة، يدله كيف يتوب ثم يقبل منه تلك التوبة ثم يرحمه. فقال ربنا: فنادى في الظلمات، وذكر 3 جمل. الأولى: شهد لله بالتوحيد، فقال كما قال ربنا: فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت وما خلق الله الخلق إلا من أجل هذه الكلمة. لا تقام ساحة عرض يوم الحساب، ولم يخلق الله السماوات والأرض، ولم ينصب سوق النار وسوق الجنة، ولم ينزل كتاب، ولم تأتي سنة، إلا من أجل أن يعبد الله وحده دون سواه، أن يعبد الله وحده دون سواه. فقيها يونس قال: لا إله إلا أنت، ثم نزه ربه عما لا يليق به، فقال: سبحانك. ومن أعظم العبادات تنزيه الله عما لا يليق به. ثم اعترف بخطيئته، لأن في انكساره سببا عظيما لقبول توبته، فقال: سبحانك إني كنت من الظالمين. فجمع بين 3 أمور: ما بين توحيد الله، وما بين تنزيه الله عما لا يليق به، وما بين الاعتراف بالذنب والخطيئة. ماذا قال أرحم الراحمين؟ قال: فاستجبنا له فحقق الله مراده، فأمر الله الحوت أن يلقيه في البحر، أن يلقيه خارج. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك، فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم
وكذلك ننجي المؤمنين وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين